صباح العيد الجميل، صباح الخير. جاهزة صلاة العيد؟ آسف إني ما يلا يا شباب، شباب يلا مروة جهزي لصلاة العيد. يلا يا شباب. ما شاء الله مدشدشين الشباب. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. يلا يا رب. يلا. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. هلا والله، هلا بالشباب. ما شاء الله. هلا حاج، كل عام بخير. كل عام بخير برهوم. انت بخير وصحة. ما شاء الله الشباب كلهم بتتجمع قاعدة. سلام، وانت بخير حب. كل عام بخير. بخير. هلا حبيبي. هلا قلبي. هلا اخوي. حبيبي حبيبي حبيبي. هلا اخوي. ما شاء الله الشباب كل عام بخير يا اخوان. كل عام بخير. انت بخير. في حد كمان ولا لا؟ كل عام بخير. وصلنا يا اخوان الى مصلى العيد. تعالوا شباب تعالوا، شو هاد؟ شو هاد؟ جاد وزع علينا عصير. وزعوا على الاطفال بس صح؟ انتوا اطفال يعني؟ لا. شو شباب؟ وهقتهم قلت لهم وزعوا على الاطفال بس قالوا اه، قلت لهم يعني انتوا اطفال قالوا لا. وياكم. طيب ليه؟ ما بتطلع عنا، احنا ما بطلع عنا. احنا ما بطلع لنا حد. في شيء انا صح. انا اظن حد بيعطوا فوق ال50 المفروض، بس انت ما قلت لهم انك فوق ال50. هم بيعطوا فوق ال50 وتحت ال10، اه تحت ال15. يلا شوف يا اخوان، طبعا بعد ما خلصنا الصلاة وبعد ما خلصت الخطبة، اجواء رائعة جدا، الجو طبعا رائع، الشمس خفيفة لسه والهوايات حلوين. طبعا جاد واياد اعطوهم زي ما حكينا لكم، اجى رجال بيوزع هدول حلويات وتمر واغراض، وزعهم بالخطبة للحلوين. الله يعطيكم العافية. الله يعافيك. هلا برا، هلا بالشيخ، هلا بالحبيب، قطعتكم بخير؟ بخير صح سلامة. نص عيني. عشان ها دقيقة شوي هيك. ايوه هيك شوي. هلا vlog كمل. okay كيف حالك؟ سألك طمنا عنك. شو كان تسوي بالسر عنا؟ والله جايين عندكم على المصلى. منطقتنا هذه. منطقتكم اي؟ اي تبي اي شيء، فرع الغاز، فرع الجمعية. والله ما تقصر حبيبي، حبيبي الله يسلمك حبيبي. الله يسلمك. وين شفت الحج؟ اي سلمت عليه اول. والله اول شيء. اخي ما بس شو الشعرات؟ كيف حلوين ولا؟ والله قصة حلوين والله. الف صحة وهنا يا اخوان. طبعا نسينا نصور لكم اول ما وصلنا على المطعم. ليش ما صورت؟ حد ما صورت. صح داير حد الحمد لله قادر. لانه مو فاضي بتضحك انت مش قادر يحكي. كنت اسمع النكت بحكي. طبعا يوم العيد ده ما بيكمل الا بالحمص والفول والفلافل. وانا okay جاد وياه. والله صحتين بالرو. بيكمل العيد من غيري صح؟ يعني مش كثير. بالرو اصر الا يعزمكم على الفطور. لا والله كان بده ينام حاجة، احنا اصرينا عليه. والله احنا اصرينا عليه. صح صحتين حب. الخير حبيبي. اجواء جميلة. مرة ثانية رجعنا لكم من جديد يا اخوان بفيديو العيد. طبعا هاي كان في غيبوبة جماعية او قيلولة او قيلولة، يعني اللي هو. فاحنا جهزنا زي ما شفت كشخة العيد، جاد واياد. طبعا انا متوأم لابسين بعض، انا ما عندي توأم. ان شاء الله ان شاء الله بس انا ومرتي نتزوج نروح نلبق مع بعض انا وياها نفس اللبسة. ليش تضحك انت ورا الكاميرا؟ ماشي، ما طلعت شفت العيد تبعتك على الفيديو. ما بعرف شو بتسوي انت. هاي مبينة انا ولا ايش؟ والله تصور كشختي لو سمحت مرة ثانية. okay يا اخوان، فخليكم معنا هلا. لا لا لا، حصورك حصورك، راح اوريكم هلا كل كشخات العيد تبعت العيلة، فيلا تفضلوا. تبارك الرحمن، بو انجوزال بشيء يعني، ما شاء الله ما شاء الله، والله يعني شيء رائع. اشوف الكشخه، اشوف بس حبيبتي اشتريناها ولا اشتريناها؟ اشترينا كثير نحن. جد؟ لا تفوت غرفة مقركبة. كل عام وانت بخير وسلمت عليكي. انت بتسلم بدون عيدية؟ بدكم عيدية؟ بدكم عيدكم؟ اكيد بدنا عيدية، اكيد بدنا عيدية. كم بدك عيدية؟ تليفون. عيدية مصاري، هي العيدية مصاري. هو كم حق التليفون؟ 30 دينار يمكن. بس والله كل كشخة. لا والله رائعة، والله رائعة، والله يعني. شريت البوت اللي ما بتقدر تشتري لي اياه. يعني شوف والله طالع حلو. ماشي. اللبس الجاي فيها فستان. ماشي. يلا اشوف اشوف. لا لا لا، القمصان الصعبة، لا لا. انا بدي البس لكم كنت بدله. بس خفت انه تذهلوا او تصدموا فعلا. او يصير معكم ردة فعل صحيح عجيبة غير متوقعة. صحيح بالبدلة. صحيح. لا احنا البدلة ما بتيجي على ايه. لا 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 لا، احنا بكفينا هيك وزيادة حج. فاليوم كاجوال ما شاء الله، العيلة كلها كاجوال. بس وين القميص الاصفر حج؟ شو هو؟ القميص الاصفر الموضوع كل يوم وثلاث ايام. okay okay تمام. اصفر بعديها مثلا رمادي، عرفت كيف؟ يعني فاهم؟ لا رائع والله رائع. هذا من ذوقك يا خيي. حبيبي كل عام وانتم بخير. يلا وانتم بخير. ايش بدكم تطلعوا تعيدوا على العائلة؟ يلا بدنا نطلع نعيد. بدي اصور جاد مع بعض، خليه يجي. يلا يلا عشان ناخذ برضه كم صورة جماعية. يلا عشان يسموها صورة العيد هاي. يلا بالضبط. والمفاجأة الكبرى، شوف العيد. ما شاء الله ما شاء الله. بس أوائل العيد. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، عيني عليك باردة. هذا اللي فستان اخترت لك اياه انا؟ Yes exactly. كيف بس؟ ما في مجال. كيف اللون الموف؟ هو شو اللون هذا اسمه؟ شو اسمه؟ Mix mix. اسمه هذا اللون ال mix. انا لعبتي صغيرة بالميكسات هاي. والله يا امي انك انت متأنقه ما شاء الله. نعم. اكثر من بنت. لا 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 والله نفس الشيء يعني. هذا جنى اختارت لي اياه، انا اخترته. ما شاء الله. شو لابس شوي هيك؟ ايوه تعالوا ناخذ صوره جماعية. يلا صورة العيد هاي، صورة العيد. يلا سنود البس، يلا صورة، اخذ صورة، يلا تصور. هذا قاعد اليوم. تفضل يعني تفضل. لا تعرف ليه؟ ليش؟ معك حق. لانه هذا من الصبح لابس اواعي ثياب العيد من الصبح. وبالسنة طلع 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 جو عسل ما بده طلع. يلا بدنا نلبس shoes. الصبح استنى فيكم وانتم نايمين. الله يرضى عليك بدنا نلبس shoes. يلا بدنا نروح على الالعاب، تروح على الالعاب؟ لا. يلا bye bye مع السلامة. Bye bye مع السلامة. تعال نروح على الالعاب يلا كلنا. عادي مش فارقة معك طبعا. انت تعالوا على الالعاب تعالوا. يلا مع السلامة، bye ماما. انا رايحة على الالعاب انا. يلا bye. يلا تعال خليكم، يلا Bye ماما، يلا يلا روحوا، يلا bye. Bye bye سند. يلا بده شاحن. يلا البس البس. اهلا وسهلا، احنا واصلين قبلكم. ما شاء الله. اهلا وسهلا، تفضل تفضل. هلا هلا حبيبي، تفضل. دقيقة هذا كيف بيضحك قاعد هذا الولد؟ هذا شفتوها طلعت بتدور على سنود. استحى استحى. سلم على توتا ولا كل عام وانت بخير. يلا سلم، يلا سلم. سلم على توتا، سلم. طلعت ضحكت والله. يا بص يا بص. يلا تعال تعال يلا. قولوا ما شاء الله. اهلا وسهلا حاج. كل عام وانتم بخير. بخير حياك. اهلا وسهلا، كل عام وانتم بخير، حياكم الله، نورتونا. ربع دينار. الكبار عندنا بياخذوا كثير. والله كثير. 250 فلس. وانا كمان وانا اخذت ربع. سنود. يلا. سند سند سند. ترى بدور على جيبه، بدور على جيبه. طب سلم سلم سلم. الله هلا والحاج. برحب فيكم في دار عمو ياسر ابو محمود والابن العود حبيبنا عمو محمود. الله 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 الله. اللهم ارزقني، اللهم يرزقك كنة ثانية تيجي تسلم عليك يا رب. يا رب ان شاء الله بعد 5 سنين ان شاء الله. اسمع اخبي لك اياهم، اسمع مني انا بخبيهم منيح، عندي مكان تخبئة ما حد بيعرف فيه. تبارك تبارك الرحمن. اشوف تبارك الرحمن. لا لا خلص عندي. لا لا بدي احكي لهم سر، تعالوا استثمركم بالفلوس هاي. نفتح مشروع. هذا اخو الكبير بس يتجوز يفلس ويصير لي معايادي. السلام عليكم. ابوس ايدك. وين وين كم اعطاك؟ ايه عشريناية. اياد كمان عشريناية. اياد كمان، هاي كمان 20. كل عام وانتم بخير. اعدهم عليك يا رب. طب بابا انا كل يوم ببوس ايدك. اياد فكر كل حضن باخذ عليه 20. اللي ببوس ايدي بياخذ 20. لا اللي ببوس ايدي بياخذ 20. اللي بيعطي حضن 40. شلونك؟ ارجع ارجع ارجع. اسمع انا ما عندي عيدية، هون العيدية. العيدية عند الوالد. اللي عند الوالد. مخطي. لا بدنا نشوف، بدنا نشوف حد. لا تصورني فلوس. اسمه مكتوب. حبيبي عمران، كل عام وانتم بخير. خبيهم خبيهم، لا تاخذهم امك ولا ابوك. انا اخبيهم عندي. ولا عصومي. في هاي اللحظات يا اخوان من الاحداث التاريخية الهامة انه عصوم بده يعيد اخوانه. عيدية، مين بده يتعيد؟ عيدية يا شباب. اياد جنى. ها عيدية. سنو تعيد؟ بدك عيدية؟ بدك عيدية؟ يلا okay. وقف بالدور بالدور، وقف هون، عيدية، وقف عيدية. قدام، وقف واحد، اول واحد. ايوه اخوكم بالله بالدور وقفوا. الله هذا look جديد اليوم، ثاني يوم. يلا حاج شو يبوسوني، شو يعملوا المفروض؟ إيه، بوسك. طبعا اخوهم. يلا وقف بالدور يا سنود، وقف. سلم. وقف واحد. لا لا واحد. اول واحد سنود. على صغير اول شيء. يلا سلم. بوس بوس. بوسه. يلا كمان وحده. تعال خذ عيدي والله. بزبط حضن. تفضل. بزبط حضن. لا لا شكرا شكرا شكرا، قول له شكرا. يلا روح روح ورا، يلا روح. يلا السلام عليكم، كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. والله عصومي صار يعيد يا اخوان. وحدة، ثنتين، ثلاثة، تفضل. 30 دينار. امسك. لا لا امسك. كم كم كم؟ مش عاجبه 30 دينار. ما شاء الله. انا ايامي نص 100 دولار. الله اكبر، 30 دينار كويتي. حاضر حاضر. جاد جاد، تعال تعال. كل عام وانتم بخير حبيبي والله خوخة. كل عام وانتم بخير. وهي واحد، اثنين، ثلاثة. تفضل. كمان 30 دولار. يلا اهلا وسهلا. 40 لانه هي الاكبر وبرضه البنت. كل عام وانتم بخير. بخير اخوي، اهلا وسهلا. حبيبي. لا تفضل. okay بصير الاخت تبوس ايد اخوها طبعا. بصير عادي؟ اخوها الكبير. بوس ايدي يلا. انا ببوس ايدي على 30 دينار، ببوس ايدي. لا خلص خلص مش داعي. اسمعي انا في كمان 20 بس نسيتها بالغرفة. هي 40 وفي كمان 20. هي انا بدي 60 دينار، 200 دولار اختي. الله اكبر. طبعا جنى لانها الكبيرة. هي بعطيك اياهم تحت. اعطيها اياهم يلا. لا لا انا بدي 20، بدي 20. والله انا بعطيك اياهم. لا لا بعطيك اياهم. السلام عليكم. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. بخير. الله يبارك فيك. تعطينا ربع دينار. بابا يسلم ايديك بابا. هاي تعيدت امبارح حبيبي. اصيل اصيل يا بابا. حبيبي. شكرا يا بابا. اهلا وسهلا اهلا وسهلا، هيك نكون عيدنا. حبيبي انت بخير. هي فلوس، قول له وري فلوس الكاميرا. سلمى تاخذ هاي، تعطيني هاي نفس الورقة، ورقة صغيرة ورقة كبيرة، خذ هاي اعطيني هاي. لا ولا يلا دور جنى، يعني تحت تعطيني. لا انا بضحك. ورقة زرقاء. ايش اللون؟ ايش يا روحي؟ تعال خذ خذ سلوت، خذ هاي خذ هاي، وانا بدي اعطيك كمان هذه هديه. لا خليها لك، خذ هاي كمان، شوف هاي كمان 10. wow فلوس فلوس. كل عام وانت تحكي. تعال تعال قول له عصومي، قول له كل عام وانت بخير. بخير. برافو برافو. كل عام وانتم بخير يا اخوان. طبعا الان هو ثاني يوم احنا بالعيد، وان شاء الله اليوم حيكون في فعاليات رائعة. ليش؟ رايحين نزور بيت وليد. والاهم من هيك انه في عيديات. وانا. يعيد، اذا ما حيعيدني راح ازعل. ازعل. فبس تفضلوا معنا. فهلا بنستنى بس ماما تجهز وننطلق على بيت وليد عشان نكمل فعاليات العيد، فخليكم معنا. يلا. وهيك احنا جينا نعيد على دار وليد. اهلا وسهلا. السلام عليكم. اهلا وسهلا، تفضل. دخلتي بشو اسمه؟ كل عام وانتم بخير. وانتم بخير. على اساس انه احنا هاي ثاني يوم العيد. كم جمعتوا عيديات تقريبا؟ لا احنا وزعنا عيديات. لا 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 قوية، يعني حتكملوا توزيع اليوم الا؟ ان شاء الله. السلام عليكم نوارة يا قلبي. جايين ننقذ الموقف ونعطيكم عيديات. اهلا وسهلا. حتى اصوركم. يلا هي جايين ورانا على الصورة. اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا. والله بيتكم حلو بالعيد. حبيبي. ما شاء الله ما شاء الله. حبيبي. وين هي بضيفنا قهوة؟ صح وانا اهلا وسهلا، تفضلوا. الله قهوة طيبة شكلها معمول جديد. انا عاملها بايدي. كمان تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. كانوا موجودين بس ما كنا مستخدمين. وانا هلا شوفوني وانا بدي اعيد نور. ايش بدك تعيد نور ليش؟ عشان عيدني عيد نور. لا لا كل عام وانت بخير يا نور. وفي داعي عيد قدام الكاميرا صح؟ لا عادي خذ راحتك. لا لا هي ناس كمان. نور كل عام وانت بخير يا قلبي. الله يسعدك. ها وهي احلى بوشي لنوارة. طب وانا في عيدية؟ لا هو تعطي. هاي عيدية من ورقة. من مين؟ مني ومنها. من اذا بدك واحد ثاني منها كمان نفس الشيء. يسلموا ايديكم. هيك احنا يعني عيدنا نور. وجوز نور. جوز نور بس ياخذ خلاص. بس جوز نور صار هو يعيد. لا بس ياخذ نيسن، احنا مع نيسن نعيده. okay. يسلموا سارة على التصوير، شكرا شكرا خاصة سارة. نعم، حط لها اخر الفيديو تصوير حصري سارة. على حسابي جوز الفيديو. يسلموا. هاي عيدية لماما. الله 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 الله. ما شفتيها صح؟ حبيبي. كل عام وانتم بخير يا قلبي. يسلموا ايديك يا نور، يا نور حبيبتي. حبينا نغير بدل الفلوس الله يرضى عليكم، احسن والله، الله يجزيكم الخير. ما بدنا هاي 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 الهدية. هاي قلم، قلم حبر صح؟ لا نوعين. انا حورجيك اياها. لا سوارة ذهب، شو قلم حبر؟ لا هو قلم كمان. ترى انا بلبس فضة. انت بتلبس فضة. بجوز شرعة. العيد الجاي جيبوا له خاتم. سارة تخبت. شو؟ اشوف ما شاء الله ما شاء الله، عقبال لما تجوزي عصومي ان شاء الله. ويجيب لي اسوار، جوزه عشان يجيب لي اسوار. لا بخسر هيك ما بدي. اسمعي جبناها simple عشان تلبسيها مو ايوه مش نخبيها كالعادة صح ولا لا؟ قصدك هيك مش ضلك تخبي شو اسمه تخبي كل هدايا. تستخدمها يعني. ما بخبي، بلبسهم مع الساعة لا تخاف. بلبسهم مع الساعة. يسلموا ايديكم يا ربي. يلا هيك خلصت الزيارة، خلينا عصومي يروح يدور حول غسان. الذهبات. يلا توكل على ايش هو؟ زادوا اياد وزادوا عيديات. استنى ناخذ عيديات. وهينا بنصور live. اهلا وسهلا، هاي بصور. وهو بصور، احنا بنصور. انت بتصور انا بروح اصور. لا تفضل تفضل عادي تفضل. السلام ورحمة الله. ولسه سارة بتخبي. تفضل اهلا. لسه سارة بتخبي، مصر يا سارة. ولا مصيبة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لا بتيجي مع الشجرة هي هاي بتطلع على تتريا. ايوه. كل عام وانتم بخير. السلام عليكم. بوس عيب يعني، الدنيا عيد ما بصير نزلنا مع بعض بوس بعض هيك. طب يلا يلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ال orange بصراحة. انا والله بدون orange كمان. ما شاء الله. وليد اهلا وسهلا. يا مرحبا يا بخير، كل عام بخير. سارة بتخبي. سارة بنت خالة نور. بنت خالة نور بتصورهم دائما بفلوجاتهم. بتصورهم بفلوجات. ما الجندي المجهول وما بيحاسبوها. تفضل تفضل، اهلا وسهلا. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. لا لا بلا بلا. واقف يلا. تعال خذ فلوس، قول له تعال خذ مصاري بيجي. مصاري مصاري سنود فلوس. خذ مصاري. يلا سنود. اجى لحاله. حكيت لك بس قول له تعال خذ أيوه. مصاري. تفضل. تحسه راس مالي الولد. قول له كل عام وانت بخير. وانتم بخير. وانتم بخير. يلا واقف بالدور بالدور، واقف معهم بالدور، واقف. جنى تعالي. جنى اول. كل عام وانتم بخير. دقيقة شوي، شوفي جوا. فلوس بس. في فلوس يعني. اشوف والله بس بعد اذنكم. لا لا ما تدخل هاي. جاد كل عام وانتم بخير. من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعنيه. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. ايوه برافو عليك. شكرا وليد ونور على العيديات. يا عمي انا ماليش قاعد بهالبيت. لا لا يا حلال طول، هلا بيعطوك كمان فنجان قهوة. شو؟ وقف اشوف. اي شيء. يلا يا وليد، اخوك وحبيبك الاصغر منك لازم تكون كانه يعني عيدية. عيده. كل عام وانتم بخير. برافو عليك زافي لوليد، شكرا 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 على الربع دينار. اسنود. يمكن سنود اكثر منك اخذ. سند وين عيدية؟ هاي فلوس؟ طيب حطها هون بجيبتك، تعال شوف، تعال تعال شوف، سوي هيك. 140. شوف ايش؟ هو بده يحطها. يلا حط. ايوه ما هذول اكثر. يلا ايوه يلا دخلها جوا الجيب. ايوه برافو. wow يا سنود، wow. قول لها وليد شكرا. شكرا. قول لها نور شكرا. قول لها نور شكرا. سند سند قول لها نور شكرا. شكرا من حماتي. الله يخلي لك حماتي يا رب. اللي عندكم زيه يعني، بس برضه احنا لازم نضيف. حتى حماتي بتعمل معمول؟ ليك انت حماتك بتعمل معمول؟ بتعمل معمول. يعني السؤال بوضح انه في شيء ثاني، حتى حماتك بتعمل. طب امسك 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 الضيف. والله رائع. كيف بس؟ صيام معمولها لا يعلى عليه. لا والله سلم عليك، والله انا باكل بكره. انا اكلت الصبح. طيب واضح لا لا واضح انه الدكاترة عندكم عالية. نعم. المعمول خالته سهام. الشوكولاتة من محل. ممتاز. القهوة طلبناها قبل شوي. اتوقع عملت ساره كمان. لا لا بمزح، لا نور والله اللي عملت. زاكي القهوة على فكرة. والله زاكي سلم ايديكم. حبيبي صحة وهنا. ما شاء الله، هاي كل الناس قاعد تجمع. وصلنا فيكم قاعدين بعيدونا. يا اهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا على ابو غسان. ابو غسان بمر رايح جاي قدام الكاميرا. هلا بندور، كيفك حبيب؟ انا بخير. بخير وصحة وسلامة. سلام اهلين. شلون؟ اولاد خاله اولاد عمه قريبين من بعض. شو مبرتقلها اليوم؟ انتم بخير؟ اهلا سيدي. صورتي؟ هلا والله. هي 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 ابو غسان يا اخوان، هي ابو غسان. شو الحلاوة هاي؟